عندي هاد ال couple تاع ال perruches تقريبا عندهم 17 يوم من اللي بيضوا، سمانتين وشي حاجة هكا. Normalement ال perruche يبيض على، يفقس على 18 يوم ولا 20 يوم. دوك نفتحو العش ونفيريفو نشوفو وين راهي واصله عملية التحضير. العش البلاستيك هذا يتحل من l'arrière، مش كيما تاع الخشب، كيما هاك. الله يبارك، عندها زوج كتاكيت والثالثة دوك تفقس في الطريق. Couple منتجة، كتشوفوا القرقور تاعو عامر، عطيتها من اللبن. قريبين عليك. ال couple هذا متوفر حاليا به بال cage تاعو بلاش. اللي باغي يكسب حاجة شابة مرحبا بك. Même ال couleur تاعهم الله يبارك.